السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، أخوكم عارف مشاكرة دائما في كل الأحداث. ندخل باش نشرحوا شوية لخواتنا ونقولوا للولاد نتاوعنا sur فيسبوك وتويتر وعلى النت كامل، نتوجه لهم كامل الصفحات. يا اخي على بالكم ديما نقولوها باللي راهو لا شرف لنا امام شرف الجزائر، لا كرامة لنا امام كرامة الجزائر. على القضية تاع غردايه اللي راهي صاريه، باش نقول لكم خفيف ظريف برك، نعطيكم اسئلة بريئة وخموا وحدكم، ونعطيكم رسائل مشفرة لجماعتنا ولجماعتهم كذلك. جماعة غردايه نقولوا لهم على تاع بني مزاب اللي راهو صاري. خي قلنا لها غردايه عبارة عن مسكوكه داروها تما باش تبعد كاع المشاكل، وراهو القليل هو اللي راهو يخلص. وتاع راه بني مزاب contre العرب ما كانش منها، ونعطيكم الدليل. الدليل بني مزاب عايشين في قسنطينه، في Alger، في وهران، partout، واحد لا قايسهم، واحد لا يدور بهم، واحد لا، فقط باش تعرفوا بلي راهي مفتعله. راهو كاين شي ناس راكم على بالكم بلي راهي مخلطه à droite à gauche، يحبوا يديروا البلبلة. ونقول للناس اللي راهي تصطاد في المياه العكره اسبوع وتتنسى، ودائما الفاتورة ويخلصها القليل. وجماعتنا في غردايه وخاوتي اللي يتبعوا فيا وصحابي، خاصة محمد ميزاب صاحبي والجماعة والشباب نتاعنا، نقول لهم هاي عيني و attention، وعرفوا كيفاه تمشاو، وراي غير الخوال الخاوي وما يخدموش بكم حتى واحد، لا يخدم بكم لا الاخر لا الاخر لا الاخرين لا الاخرين، فاهمين؟ وغردايه راي الناس هذه اللي مات، تعرف العائلات نتاعهم يبكيو عليهم، ورا مولات الجزائر. وهذه الفتنة اللي راهي صاريه juste باش تخدم بعض الناس يحبوا يوريوا عضلاتهم وتصفية حسابات بعض الناس، ونحن دائما كسلعه يعني يتداولون بها ويتعاملون بها. voilà مالا جماعة غردايه نقول لهم تاع بني مصاب القالب هذاك تاع راهي كان تاع عرقيه وطائفيه ما كانش منها، parce que بني مصاب partout في الجزائر. غير هذه ركزوا عليها مليح، بني مصاب موجودين في الجزائر كامل ويخدموا في عنابه، في قسنطينه، في الجزائر، وعايشين كيما الملوك. C'est des gens comme des princes. voilà هذا واش راح نقول لكم خفيف الظريف. ونقول للناس اللي راهي تستنى فيها بالشعب الجزائري، الجزائر راهي ما تشعلش مادامنا رانا هنا حيين، وما تشعلش مهما كان. كاين مسؤولين رخاص وكاين ناس رخاص مسؤولين جزائريين، بصح حنايا ما نشوفوش الاشخاص، حنا نشوفوا le drapeau. ونقولوا للناس اللي راهي تستنى في الجزائر تشعل، نعطيوك هديه من عند الشباب الجزائري كامل وباسمنا تاع حركة الشباب العربي في العالم. الجزائر تبقى ديما واقفة لكاع الناس، كاع الناس، وغردايه l'Algérie وكاع l'Algérie، والخوا خاوي تبولوا في الرمل، و vive l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. تهلاو، changement profil ونجاوبوهم غير بصورة صغيرة اللي درناها التالية تاع le profil، هذيك la photo de profil. ايا الجالية الجزائرية في العالم، السلام عليكم.